حكومة مؤقتة، وصحاب المال بداو في 62، اللي ما داروش la guerre داروا انقلاب عسكري، والانقلاب هذاك من 62 ليومنا هذا نفس الحاشية راهي حاكمه في بلادنا. على كل حال سي نور الدين، الثورة عظيمه، واللي الثورة اللي نجت 1.5 مليون شهيد. هاي ليك encore حاجة اللي ما نقبلهاش. كيف؟ ما كاش 1.5 مليون شهيد. كيف ما على كاش بالي مليون؟ يا على رجل بالي رانا رايح اسمح لي. نجرح، على بالي راني رايح نجرح، وقالوا لي يا ودي معليش، ما ديناش l'indépendance 5 juillet، ديناها 3 juillet. يعني ما كاش 1.5 مليون شهيد، تشكك في الرقم هذا؟ إيه. يا سي نور الدين، راك تنسب في كل المسلمات اللي بنى عليها الوعي تاع الشباب كامل. با يليق وصل الوقت وين نشوفوا الحقيقه. هل مثلا شحال عندنا من بعد الاستقلال؟ 70 سنة. معليش. هل الوزير تاع المجاهدين ينجم يمدنا الرقم الصحيح؟ تاع الشهداء. لا، راجل يمدوا. ومنين جابوا 1.5 مليون؟ منين؟ 1.5 مليون شهيد. منين ونص؟ parce que جمال عبد الناصر في 62 قال الجزائر، الثورة العظيمة تاع الجزائر 1.5 مليون شهيد، وبن بله عاودها كي جا خرج من الحبس في l'aéroport. باش نفهمك باللي كون يكملوا هكذا راهم جابوا لي les officiers تاع l'armée française يحكموا فينا. لا، هو مع يعني الخطاب اللي يقول انه جابوهم باش يبنيوا الجيش الوطني الشعبي والدولة الجزائرية، لانه كانوا قاريين وكانوا فاهمين. جابوهم parce que هادو كانوا فاهمين وكانوا عندهم خبرات، سي نور الدين. احنا ماناش فاهم، احنا طنوها ماناش فاهمين. على كل حال هذا c'est-à-dire الناس اللي خرجوا فرنسا منا ماهوش فاهمين، يجيبوا الناس اللي كانوا مع فرنسا باش يفهمونا. la preuve كرا المجاهدين. يا سي نور الدين. Les deux organisations اللي داروا الثوره، ال FLN و l'ALN. هكذا. وعلاش ال FLN ما بدلولوش الاسم؟ بومدين جا l'ALN رجعها l'ANP، علاش رجعها l'ANP؟ parce que خلاص، احنا خلصنا الثوره، رجعنا لازم الجيش. وال FLN مازال ملف الثوره، ال FLN مازال FLN حزب، ومازال ال FLN هذا اللي راك تهضر عليه في قسما يا جبهة التحرير عطيناك عهده، انا ما نمدش العهد ديالي ال FLN. ويا فرنسا مازال كي نغنيو على قسما نقولوا يا فرنسا، وهما المسؤولين تاع ال FLN يروحوا يناسبوا القور، يداويوا عند القور.